مرحبا. أهلين. أهلين. شو عم تعملوا؟ أنا كتير جوعانة، حدا حابب ياكل شي؟ أنا أكلت. أنا باكل معك. عائشة رح تروح. لا بالله جد؟ وكيف بدك تروحي؟ لهلأ ما بعرف، رح يخبروني بكرة. ايه حلو، كتير فرحت لك. شكرا، أنا رايحة أجيب شي ناكله. استني أنا رايح معك. شو طبقتها للبنت؟ ها؟ قول الصدق. شو دخلك؟ العمى شو أزعل. Don't touch my pencil. What's up, handsome? I ask a question to you. Answer it. Why don't you speak? We are not at work. You can be grumpy as much as you want. Come on. Leave me alone. What's wrong? Why don't you look at me? Oh, I am sorry. Is there a problem? First, you are going to speak with me. Then you will leave. Come on, stop it. Leave me alone. You seemed so tough at the kitchen yelling at me. Why do you remain silent now? What are you afraid of? Are you working without a permit? Come on, tell me. What are you afraid of? There is nothing that I'm afraid of, okay? Give me a break. Come here. بكون سهران بشي بار أو شي مطعم. بصراحة مالي نية ودعه قبل ما أسافر أبداً، بيوتر لي أعصابي ما بعرف ليش. لا مو لهالدرجة، هو قلبه كتير طيب صدقيني. سليم. عثمان، لك شو صاير؟ Open the door. ها؟ What's up? خلص لا تخاف سليم، خلينا نرجع فورا. لا تروح سليم. يعني شو رح تعمل له؟ لك هي عملة بيعملها، مين قال له يتخانق؟ نحن ما فينا نعمل له أي شيء. لك الله ياخدك. يلا خلينا نروح، ما فيك تضل هون، رح يقبضوا عليك أنت كمان. الله أعلم شو عامل هالغبي. سليم خلينا نهرب من هون، يلا. بدك تروح معي على اسطنبول؟ ما بقدر يا عائشة. نبهتك سليم، إذا ضليت هون رح تنمسك. هلأ رح يعرفوا هوية عثمان الحقيقية، وأكيد رح يبلشوا يدوروا عليك، وبيجوز ما يصح لك تهرب أو تتخبى منهم. ممكن يكونوا هلأ مطوقين الأوتيل. Δεν γίνεται, δεν μπορώ να πάρω αυτό το ρίσκο. Δεν είναι ρίσκο, αντιστέψου. Πρέπει έρθει είναι αυτός μαζί μου. Δεν μπορούμε χωρίς αυτόν. Είναι θέμα ζωής και θανάτου. Σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ. Είναι θέμα ζωής. Δεν μπορώ να σας πάρω, είναι πολύ επικίνδυνο. Δεν είναι ρίσκο. Χωρίς αυτόν. Δεν γίνεται. Εντάξει, ελάτε, μπείτε, άντε, γρήγορα όμως. يلا. عائشة أنا ما فيني أترك عثمان وأهرب. أنت غبي؟ معناتها روح على المخفر وسلم حالك. Άντε μπείτε, μην καθυστερείτε. منروح على الجزيرة ومنكمل حياتنا هنيك. بترجاك سليم، تعال. يلا استعجل شوي، لازم نتحرك فورا. Αν θα μπείτε, μπείτε, αλλιώς θα φύγω. We have an arrestment warrant for you. You will be deported and sent back to your country. Where is the other man? Selim Yaseren.